ربنا ظلمنا انفسنا <applause> وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واستغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار وتوفنا مع الصلحاء وتوفنا مع الاغنياء مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا إله إلا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تقال لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجت ولا دينا الا قضيت ولا مريضا الا شفيت ولا حاجه لك الا قضيتها يا ارحم الراحمين لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد امنت بالله كما هو باسمائه وصفاته وقبلت جميع احكامه امنت بالله وملائكته وكتبه ورسله, ورسله واليوم الاخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والباطل بعد الموت استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واعوذ به

হ্যাঁ আল্লাহ সমস্ত গুণাখাটা যদি করে দাও হে আল্লাহ ছোট বড় আল্লাহ কবিরা তোমার লোক সংক্রেন ব্যাপারে লোক সংক্রেন ব্যাপারে